الشعب السوداني، الاستعدادات لاستفتاء جنوب السودان في يناير المقبل. رؤية حضرتك في حال حدوث هذا الانشقاق بين شمال السودان عن جنوبه؟ طبعا احنا اساسا نرفض نهائي يعني جزئين. الناس النهارده العالم كله بيتجمع، فصعب جدا تقسم السودان على نصين. يعني احنا كسودانيين رافضين تماما، لانه من مصلحه الجنوب الشمال ومن مصلحه الشمال الجنوب. فدي وحده ازليه، وحده ازليه. حتى لو حصل انا اتاكد انه هيرجع تاني السودان كتله واحده يعني. حضرتك ايه الاضرار اللي شايفها ممكن تحصل اذا حدث هذا الانفصال؟ طبعا اضرار كثيره جدا للبلدين، للشمال والجنوب في نفس الوقت يعني. حاجه بتنمو مع بعض. بلد قلب افريقيا كلها بالمساحه دي كلها، تقسم منها جزء كبير منها يعادل مثلا 20% من ارض السودان، وتعمل دوله ثانيه، وانت عندك دوله اساسا قائمه وموجوده في الشمال، ومن حق الجنوبي يوصل في احسن حته في الشمال، ومن حق الشمالي يوصل لاخر حته في الجنوب. فهي دوله واحده، صعب جدا نعملها دولتين. يعني احنا كلنا غير موافقين لده. يعني لا مجال الا للسلام بين الجنوب السودان وشمال وطن واحد. يعني اي قضيه ممكن تحل. السودان بيحاول القضيه اللي موجوده جوه النزاع الجنوبي لها اكثر من نص قرن، وبيحاول في كل الوقت ده انه يحلها، مش ينهيها، مش يكسرها. احنا رافضين البتر. انا البتر ده شيء، والبتر بتبتر حته مهمه جدا من جسمك، بتبتر رجليك القايمين عليها، جزء منك يعني. علي تقرير مصير الشعب السوداني في يناير المقبل، استفتاء الجنوب، هل يستقل عن الشمال او سيظل في وطن واحد مع الشمال؟ ايه رؤية حضرتك لهذا الموضوع؟ والله احنا كلنا بنتمنى ان يبقى في وحده يعني بين الشمال وبين الجنوب وبين مصر وبين السودان، بس في النهايه انا ما اقدرش، يعني مش قراري، ده قرار الشعب السوداني، والشعب السوداني شايف في مصلحته وشايف هو عايز ايه. احنا كده كده بندعم الشعب السوداني سواء في الشمال او في الجنوب، لان احنا شعب واحد، طول عمرنا كنا شعب واحد، وهنعيش وهنموت شعب واحد. فبالتالي اللي هم عايزينه هم اللي هيختاروا، مش احنا اللي هنختار لهم. بس احنا نتمنى ان هم يعني يعملوا لغه العقل ويفضلوا مصالح الامه العربيه الاستراتيجيه عن المصالح الوقتيه والانيه، ويختاروا يكملوا المشوار مع بعض. لكن لو حصل هم اختاروا حاجه ثانيه يعني هم اللي هيختاروا مش احنا يعني. طب في حالة إذا حدث هذا الانفصال وأصبح الشمال دولة والجنوب دولة، إيه الأضرار اللي حضرتك شايفها ممكن تحصل؟ والله أنا أتمنى يعني إن القيادات السودانية، وأنا أثق فيهم يعني كلهم بلا استثناء، إن هم ناس عندهم ضمير وطني حي، ما يبقاش لها تبعات صعبة، ما يبقاش فيها تناحر، ويبقى فيها متفقين على كل حاجة، على تكوين الجيوش، على تكوين الامن، على توزيع الثروات، على التبادل التجاري، على المصاهرة، لان في عائلات هنا وهنا متصاهرين زي ما احنا في مصر والسودان. في عائلات وفي نسب في علاقات اسرية بين الشعوب وبعضها. فاتمنى ان هم يعني يحافظوا على اواصر الدم في النهاية. يعني لو بقوا دولتين، هم دولتين شقيقتين واهل واحد، يعني اهل واحد، يعني عيله واحده كلنا يعني. فاتمنى يعني ان هم يترفعوا ويحافظوا على مصالح الامه العربيه العليا. اولا يعني وحده الوطن شيء لابد منه، اولا لضمان الاستقرار الامني والاقتصادي. التفرقه اساسا هي شيء غير جميل، يعني بيشتت كل شيء. فالاسره لو كانت مفككه بترتب على التفكك ده مشاكل لا قبل للناس بها. فسيبك من حكايه انه وطن ينشطر على جزئين. فبكل تاكيد يعني اذا الوطن اتعرض لانفصال او لانشطار، احنا حتحصل مشاكل يعني لا قبل للسودان بها. يعني احنا شعبي المفترض انه شعبي واحد في وطن واحد لضمان الامن والاستقرار، والسودان ان شاء الله يعني ارض واعده وارض صاعده، وهو كل الخطوات
المطامع الخارجية اللي بتسعى لفصل السودان لجزئين، هو كلهم مطامع في خيرات الوطن، ولا أي مدى يعني دخلوا للشعب السوداني من حتة صعبة جدا، حتة إنه يشتتوه. الهدف كله هو المقصود الأرض يعني المواطن السوداني على كافة قطاعاته النسوية والشبابية وغيره، يعني مفترض يفهم إنه إحنا مقصودين في أرضنا. السودان مقصود في أرضه. ما فيش حل غير إنه السودان ينفصل. الانفصال للسودان ده فيه يعني راجع بفايدة لأعدائنا. إحنا عارفين الكلام ده، لكن يعني أنا أتمنى إنه السودان ما ينفصل، وإنه نحن شعب واحد شمال وجنوبه، يعني منذ الخليقة إحنا شعب واحد في أرض واحدة، أرض واسعة. حضرتك كأم وأخت وابنة، تحب تقولي إيه لكل امرأة سودانية في السودان دلوقتي؟ طبعا بما إنه المرأة هي المقولة المعروفة، المرأة هي نصف المجتمع، والحمد لله يعني المرأة السودانية على دراية كاملة ووصلت إلى مستوى يعني من المعرفة والحنكة الاجتماعية والسياسية. فأنا أناشد المرأة السودانية وهي كأم يعني ممكن توصل دور مفهوم كيف إنه يكون الوطن عايش في خضم الوحدة. وأناشد من الدور المدارس وفي الفترة اللي جاية دي بالذات، يعني أتمنى إنه التكثيف والإحساس بمعنى الوحدة يخرج من المدارس، من التربويين في المدارس للأبناء، يعني فهموهم ما هو الوطن، ما هي الوحدة، ما هي يعني إيه نعيش نحن مواطنين في بلد واحدة. التعايش السلمي للمواطنين كله، جنوب وشمال وشرق وغرب، عشان في النهاية نحن نعيش في أمن ونعيش في سلام ونقدر نحقق الاقتصاد بتحلم به أي دولة. يعني نحن نمتلك مقومات الدولة العظيمة. يعني المرأة السودانية كأم أنا أتمنى إنها تربي أولادها على حب الوطن وعلى روح الوحدة داخل البلد. محمد، الشعب السوداني يعني لك إيه؟ هو مصر، شعب مصر. يعني إيه مشاعرك تجاه هذا الشعب الشقيق؟ بقول لحضرتك مصري، يعني احنا عندنا دلوقتي ناس كتير جدا متجوزه سودانيين، وسودانيين متجوزين مصريات، والحياه جميله. هم اصلا يعني في السياسه بيقولوا العمق السياسي او الدفاع عن مصر، واحنا العمق بتاعهم. يعني احنا شعب واحد، يعني كانت حكومه واحده، يعني من زمان كانت حكومه واحده، صح ولا لا؟ طبعا مصر والسودان عندنا كام حاجه، مصر والسودان وشعب واحد، وبدليل ان الشعب السوداني بيدخل القاهره بدون فيز، والشعب المصري بيروح السودان بدون فيز برضه. يعني دي مش موجوده في الوطن العربي كله على الاقل يعني. استاذ محمد، في انتخابات تصويت لجنوب السودان حول انشقاق السودان الى دولتين، دوله شمال ودوله جنوب. ايه رؤيتك لهذا الاستحقاق؟ انا بقى بسال ليه؟ لصالح مين الانقسام ده؟ ولا هو لصالح الجنوب ولا هو لصالح الشمال. للطرفين هم خسرانين. ما هم كانوا عايشين مع بعض ومفيش اي مشاكل العمر طول العمر كله. حاليا ايه المبرر الا اذا كانت في ايدي خفيه هي اللي بتجري ورا الكلام ده لضرب السودان وضرب مصر. يعني دي اهداف خبيثه جدا يعني، ولازم يعني يتفوق ليها او يستوعبها كويس جدا الجنوبيين والشماليين مع بعض. لا، لو في اخطاء اصلا استدعت اي اسباب تؤدي للكلام ده، عادي يقعدوا مع بعض ويحلوها. يعني ده قوة الجنوب بالشمال وقوة الشمال بالجنوب. انا مش لاقي اي مبرر. حضرتك شايف ايه المشاكل او الاضرار اللي ممكن تحصل في حال لا قدر الله انفصل الشمال عن الجنوب؟ حضرتك اولا السياسة الانجليزية ايام الاستعمار كانت سياسة فرق تسد. افرق ان انا اعمل الدول كلها دويلات، زي العراق النهارده عايزين يعملوا كردستان ويفصلوا كردستان عن الجنوب، ودلوقتي السودان عايزين نفس الشيء يعملوا معها كده، المغرب عايزين يعملوا البوليساريو ويعملوا مش عارف الشمال. دي سياسه حضرتك، دي سياسه، وكل لازم السياسيين العرب كلهم يعني يستوعبوها جيدا. وانا بخاطب الجنوبيين قبل الشماليين.
يا جماعة هتخسروا. اولا عشان اقيم دولة مستقلة ليها شروط في الحدود نفسها، مخارج يعني لا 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 لا, لا. كل ده مش لصالحهم تماما، بعيد لصالح العدو، مش لصالح ولا الجنوب ولا الشمال. استاذ احمد، الشعب السوداني يعني لك ايه؟ يعني لي الرقة والوداعة والطيبة والوجد والإيمان والتقوى والصلاح ومنابع النيل اللي هو سر الحياة في مصر. استاذ احمد، في يناير اللي جاي ان شاء الله في استفتاء لجنوب السودان، يا اما السودان يظل دولة واحدة لشعب واحد، يا اما ينقسم الى جنوب السودان وشمال السودان لا قدر الله. ايه رأيك ايه رؤيتك لهذا الانشقاق بين الدولتين؟ انا بقول قسم الله من سعى الى هذه القسمة، لاني لو الناس واعية ولو الناس يقظة، احنا مستهدفين كأمة عربية وكأمة تقع في قلب العالم. الآخر من قديم يسعى إلى تصفية حسابات قديمة بينه وبين المنطقة العربية، وبالتالي من بعد ما كانت دولة الخلافة قائمة قاموا بتقسيم هذه الدولة. النهاردة احنا مقبلين على تقسيم المقسم وتجزيء المجزأ. إن لم نستيقظ ونصبح على قلب رجل واحد بحالة من الوعي والإدراك، احنا مآلنا إلى فناء، لأن هذا الآخر يسعى سعي كؤود لتدميرنا. طبعا على رأس هذه الفئة اليهود، فإن لم نستيقظ ضاعت هذه الأمة. طب لا قدر الله حصل الانقسام يا استاذ احمد، ايه الاضرار اللي انت شايفها ممكن تحصل؟ أنا شايف أن هذا المسعى من شأنه الاستيلاء على مقدرات هذا الجنوب اللي هو أولى به ولاده وشعبه وناسه. السودان أنا لما زرته آخر مرة من سنتين، اللهم صل على النبي، حالة من النهضة والتطوير والطرق والكباري. إذن المسألة واعدة والمسألة ناهضة. الناس لا تتعجل، والناس ما يبقاش عينها على المكاسب الشخصية، ويبقى هذه المكاسب على حساب أبناء الأمة قاطبة ظلم. المسألة محتاجة تبصر ومحتاجة ائتلاف ومحتاجة وعي. قد يكون في سابق الزمن كان في ضرر يقع على أبناء الجنوب، لكن أنا لي زملاء دارسوا معايا في أكاديمية الفنون في الهرم يقسموا إن السودان حياة واحدة لحمة واحدة. إذن هناك صوت معادي ومغاير يسعى إلى هذه الفتنة وإلى هذا الشقاق، وهو عينه على خير البلد وعلى مقدراتها. استاذ سلوى، لو سألتك الشعب السوداني بالنسبة لك ايه؟ لا، ده بالنسبة لنا كلنا، بالنسبة للشعب المصري يعني افتكر احنا لغاية عهد قريب، مش هنقول لغاية الخمسينات مثلا، كنا شعب مصر والسودان يعني. فالسودان دي اخوة ودم ونسب يعني بحس ان احنا شعب واحد، ما فيش فرق يعني. استاذ سلوى، في يناير اللي جاي في استفتاء لجنوب السودان، هذا الاستفتاء يصوت جنوب السودان يا اما السودان تكون دولة واحدة شعب واحد على وطن واحد، لا اما لا قدر الله ينقسم وتكون دولة السودان شمال ودولة جنوب. ايه رؤيتك لهذا الانشقاق؟ والله الواحد حزين جدا يعني، ما كنتش اتخيل انه ممكن يجي علينا يوم شعب يعني ايا كان الشعب في اي حتة ممكن ينقسم قسمين، فما بالك السودان.